صباح الخير، صباح النور، واش حوالكم؟ ان شاء الله لاباس وبخير عليكم يا ربي. اليوم حنحط لكم الوصفة تاع بالك ولا بالك نسبه 80% اللي يديرها كيما هكا برك، تبدل بين يحطوا دجاج ولا لحم، ولا بين يديروها بيضة ولا حمراء، هذيك كل واحد كيفاش مالف يطيبها. المهم حنا نقولوا لها بطاطا قرنون، كاين اللي يقول لها بطاطا قرنون، كاين اللي يقول لها بطاطا الترفاس، وكاين اللي كتبوا لي في التعاليق قبل كتبوا لي بطاطا القصبة، حاجة كيما هكا، انا ما نسيتش البنات ما تضحكوش. المهم قلت لكم راح نديرها على الطريقة تاع حنا موالفين نديروها. bon البرمة تاعي انا اليوم حنديرها باللحم، وراهي تجي تاني بنينه تاني بالدجاج. وش هي؟ كي عاد عندي شوية لحم قلت خليني نديرها باللحم وخلاص. البرمة تاعي واش فيها؟ رحيت بصل، راس بصل رحيته مليح، ولا درت نتشه تاعي تاع اللحم اللي عندي، درت لها توابل ما تحتاجش هي من غير ملح وفلفل اكحل فقط، هي تجي بيضة ما فيها حتى تابل خلاف، والزيت bien sûr. حطي الكمية اللي حبيتيها انتي، قلي البرمة تاعك مليح وامرقي. بطاطا قرنون ما تحبش الماء بزاف. شوفي راح نقولك اذا درتيها بالدجاج juste هز الغليه تاعك البرمة، ارمي معاها البطاطا وخلي كل شيء يطيب في بعضاه. الدجاج ما يلاويش طياب وهي ما تلاويش طياب، donc طيب كل شيء. واني وصيتكم ما تكتروش الماء في البرمة تاعكم كتديروا هديه بطاطا قرنون. وتاني حنقول لكم حاجة خلاف، واذا طيبتوها كيما درت انا باللحم، قفلت على كوكوط تاعي طاب لي اللحم، ومن بعديك زدت رميت بطاطا قرنون. حنايا في العائلة تاعنا كاملين ما ناكلوهاش كيما هكا البنات، نحبوها تكون كيما شفتوها طيح هكا، يعني طايبه هكا، parce que ناكلوها كيما قلت لكم في story بالتغماس، يعني ناكلوها بالكسرة، نغمسوها نهزوها، تجي بنينه تهبل. لهنا زدت رميت كيما قلت لكم البطاطا تاعي بعد ما طاب لي اللحم، رميت البطاطا تاعي يا البنات، وهاكم تشوفوا. شوفوا هنايا بعد ما طابت راح نخليها دركا تنشف، juste نحركها بركي طابت خلاص. شوفوا الدرجة انها تحلت يعني من بعضها. حنخليها دركا تنشف، لازم ما تقعدش المرقه تاعها بزاف هذه كيما هكا. بصح اللي يحب ياكلها بالمغرف وياكلها حب هنا يخلي la sauce قد ما يحب هو. لهنا انا كيما كتشوفوا كي حركتها برك ها هي طاحت، يعني تحلت من بعضها، تهردت هكا نقولوا، تحرحرت هكا البنات، نحبوها كيما هكا. دوكا نخليها تنشف من الماء تاعها هدايا وتصفي شوية يدامها، وندير لها تحب المعدنوس، هي ديروا لها المعدنوس، حنا نديروا المعدنوس ما نديروش الدبشه بكل صراحة، وطيشي لها قرن فلفل حار. وفي النهاية بعد ما تنشف لك البرمة تاعك، هاكم تشوفوا هنا حطيت المعدنوس، كي تسقيها تحب القارص، عصري ليها عصرة قارص يا مدام، ورجعي لي وكولي بالتغميس ورجعي لي الخبر. ان شاء الله تجربوها بالطريقة هذه وتجيكم والله بنينه بنينه، حتى ولادكم يعني ياكلوها. انا احنا العائلة كاملة حتى ولادنا نموتوا عليها. هنا طفيت عليها، شوفوا كيفاه مصفيه شوية يدامها من الفوق، تجيكم تهبل يا البنات. جربوها كيما هكا وان شاء الله يا ربي تعجبكم. ما تنساوش القارص كيما قلت لكم كي تسقيوها في الصحن، تحب القارص هي هذه طريقه تاعنا حنايا كيفاه نديروها، على بالي تعرفوا كل ديروها برك، ما لقيتش انايا اللي راه مدايرها بالطريقة هذه. حنا نخليوها تتحرحر هكا، يعني تذوب هذيك البطاطا خلاه ونحركوها باش ناكلوها بالتغمس، ما ناكلوهاش بالمغرف. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، مع الف سلامه.